السلام عليكم، جسبر تكونوا كامل بيان. لا فيديو تاع اليوم نورمالمون نديرها نهار الخميس، بصح الله غالب خرج لي شغل ما قدرتش نديرها، دونك سمحوا لي بزاف. حبيت نشكركم على 6000 ابوني والدعم تاعكم ليا كواك سوسوا بال لي كومونتير ولا لي ميساج. في لا فيديو هادية انا رايحين ريفيزيو لا اوراسيون كونديسيونال. هنايا بون el verbo entre paréntesis en el tiempo y modo adecuados. دونك هادي هي لا كيسيون راكم تعودتوا عليها. دونك نكونجيغيو لي فيرب لي راهم entre parenthèses. عندنا هنايا قالك سي trabajaba bien en el examen obtener buenas notas. دونك قالك لو كان خدمت بيان في ليكزامان نجيب علامات مليحة. دونك الحاجة الأولى كي نشوفو بلي عندنا لا اوراسيون كونديسيونال سي هنايا، نشوفو اسكو هذيك الجملة تتحقق ولا ماشي ممكن تحقق، يعني ريال ولا اي ريال. دونك باش تخدم بيان في ليكزامان وتجيب دي بون نوت، هذه حاجة ممكن انها تحقق، صافي رانا في الريال. بصح هنايا كاين اللي يقولوا لي بلي حنا دي فوا ما نفهموش لا فراز، باسكو صح دي فوا يمدوا لكم دي فراز واعرين. دونك كي تكون عندكم اون فراز واعره ما فهمتوهاش، شوفوا لو طون تاع الفيرب الاخر فاش راه. كيما هنا عندنا ضربه خابه، هذه الفيرب الدوزيام. نشوفوا فاش راه. هنا راهو في البريتيريتو امبرفكتو دي انديكاتيفو. بيسك راهو في الامبرفكتو دي انديكاتيفو قلنا حنايا معناتها رانا في الكونديسيون ريال. شوفوا هنايا هاي ليك. دونك هاي لك لا كونديسيون ريال سي اكسبريسا كون لو سيغينتيس تيمبوس. دونك عندنا بريتيريتو بيرفكتو دي انديكاتيفو معناتها رياليسابل ياك. دونك تعطينا من هيه بريتيريتو بيرفكتو دي انديكاتيفو تاعنا صافي. هنايا باسكو عندنا الامبرفكتو دي انديكاتيفو نديرولو امبرفكتو دي انديكاتيفو. دونك نروحو نشوفو لا بيرسونا. هنا عندنا تراباخابا، قالك سي تراباخابا ويهضر على روحو صافي يو. دونك هادي اوبتينير نكونجيغوها مع يو في الامبرفكتو دي انديكاتيفو تعطينا اوبتينيا. صافي نقولو سي trabajaba bien en el examen obtenía buenas notas. داكور. نشوفو الدوزيام هنايا قالك سي conocer español no tendré problemas de comunicación con los latinos. دونك قالك لو كان كنت نعرف اسبانيول ما راحش يكون عندي بروبليم تاع الكومينيكاسيون مع اللاتينيين. دونك اللاتينيين هادوما تاع امريكا اللاتينيه، هادوك اللي يهضروا اسبانيول ياك. هنا تانيت نشوفو اسكو هادي ممكن تحقق ولا لا. دونك باش تكون تعرف الاسبانيول هادي حاجه ممكن انها تحقق، يعني باش تولي تكومينيكي مع اللاتينوس هادوما. تاني قلنا اللي ما يفهموش لا فراز يشوفوا الفيرب الدوزيام. نشوفوا الدوزيام عندنا تندري. تندري هدايا راهو في الفوتورو. دونك قلنا بس عندنا الفوتورو صافي رانا في الريال. دونك شوفوا هنايا هاي ليك عندنا بريسنتي دي انديكاتيفو يعطينا بريسنتي دي انديكاتيفو فوتورو ولا امبيراتيفو. داكور. بيسك عندنا الفوتورو صافي نعرفو بلي من هنا رانا نحطو بريسنتي دي انديكاتيفو. داكور باسكو رانا في الريال. دونك كونوسير هدايا نكونجيغوه مع بريسنتي دي انديكاتيفو. داكور. دونك نروحو نشوفو لا بيرسونا. عندنا هنايا نشوفو الفيرب دوزيام مش من لا بيرسون كونجيغو معاها، كونجيغاوه مع يو باسكو هنا عندنا تندري ياك نقولو تندري تندراس. داكور. دونك هنا يو صافي هدايا نكونجيغوه مع يو يمدلنا كونوثكو. صافي نقولو سي كونوثكو اسبانيول نو تندري بروبليماس دي كومينيكاسيون كون لوس لاتينوس. ونشوفو تروازيام هادية قالك سي سير بريزيدنتي ديساروياريا مي بايس. قالك لو كان جيت بريزيدون نطور بلادي. دونك هنا واش نفهمو بلي هادي حاجه ماشي ممكن تحقق ياك صافي، باسكو دوكا ما تقدرش تكون بريزيدون. دونك بيسك حاجه مش ممكن انها تحقق نديرو معاها الامبرفكتو دي سوبراتيفو مع البوتنسيال. واذا كانت هذيك لا فراز واعره اللي مدوها لكم شوفوا الدوزيام فيرب فاش راه. دونك نجو هنا الدوزيام فيرب فاش راه عندنا ديساروياريا راهي مكونجيغا في البوتنسيال. دونك قلنا كي يكون عندنا البوتنسيال يجي منا الامبرفكتو دي سوبراتيفو ديريكتومون. داكور. ومعناتها رانا في الكونديسيون ريال. دونك هاي ليك هنايا في الكونديسيون ريال عندنا سي ماس بريتيريتو بيرفكتو دي سوبرانتيفو يعطينا بوتنسيال. داكور. صافي هنا نقولو سي فويرا بريزيدنتي. دونك كونجيغينا سير في
imperfecto de subjuntivo. من بعد نجو هنايا قالك si tuviera tiempo libre ir al estadio para ver el partido. دونك قالك لو كان عندي كش نقولو طون ليبر نروح للستاد باش نشوف الماتش. دونك هذه حاجه ماشي ممكن انها تحقق باسكو قالك لو كان جا عندي الوقت صافي ما عندوش الوقت، بيسك ما عندوش الوقت ما يقدرش يروح للستاد باش يشوف الماتش ياك. دونك هنا عرفنا بلي مايش ممكن تتحقق. دونك واللي ما فهموش لا فراز بس دي فوا تجي واعره كيما قلت لكم، نشوفوا الفيرب الدوزيام هاي لك. هنا عندنا توبيرا، توبيرا راهي مكونجيغا في الامبرفكتو دي سوبرانتيفو. احنا قلنا كي يكون عندنا الامبرفكتو دي سوبرانتيفو معناتها رانا في الكونديسيون اريال، يعني مش ممكن انها تتحقق ياك. هاي لك كيما شفنا هنايا ديجا فوالا كي تكون كونديسيون اريال عندنا et préteritum perfecto de subjuntivo منا بوتنسيال. دونك صافي هذا اير نكونجيغو في البوتنسيال. دونك تعطينا اريا. دونك تولي si tuviera tiempo libre iría al estadio para ver el partido. نجو نشوفو هنايا الحالة الدوزيام كيفاش قادرة تجي لا كيستيون مع لا اوراسيون كونديسيونال ياك. قادر يمدلك هكايا دي فراز، يعني يمدلك نص تاع لا فراز ماشي لا فراز كومبليت، ويقول لك كومبليتا ليبرامنتي معناتها كومبليتي وحدك كيما حبيت ياك. دونك نشوفوا ليكزامبل الاولى هدايا قال لك سي فياخابا ا اسبانيا. دونك نتوما كيقولوا لكم كومبليتا ليبرامنتي ويمدوا لكم هكايا ديبي تاع لا فراز، الحاجه الاولى اللي تروحوا تشوفوها تروحوا تشوفوا الفيرب فاش راه ياك. نشوفوا الفيرب هدايا فاش كونجيغاوه. كونجيغاو هذا في الامبرفكتو دي انديكاتيفو، يعني بريتيريتو امبرفكتو دي انديكاتيفو. حنا قلنا كي يكون عندنا بريتيريتو امبرفكتو دي انديكاتيفو نعرفوا بلي رانا في لا كونديسيون ريال ياك اللي ممكن انها تتحقق. بيسك عندنا لا اوراسيون كونديسيونال ريال دونك نستعملوا لي طون تاعها. نشوفوا هنايا بيسك عندنا الامبرفكتو دي انديكاتيفو صافي منا لازم يجي امبرفكتو دي انديكاتيفو ياك، باسكو عندنا هنايا الباسادو. دونك بيسك عندنا الباسي لازم يجي باسي هنايا، مقدروش نديروها بصفه واحده اخرى داكور. بون هنايا باغ اكزومبل كي قالك سي فياخابا ا اسبانيا معناتها لو كان فواياجيت لاسبان واش راح دير زعما. باغ اكزومبل واش راح دير، راح فيزيتي نقولو زعما لي فيل توريستيك ياك. صافي نجيبو صافي هنا الفيربو فيزيتار راح نكونجيكو فيزيتار هذاك نديروه في البريتيريتو امبرفكتو دي انديكاتيفو مع لا ميم بيرسون اللي داروها لنا هنايا ياك. صافي تمد لنا si viajaba a España visitaba todas las ciudades turísticas. صافي لو كان فواياجيت لاسبانيا نفيزيتي كاع لي فيل توريستيك تاعهم. دونك هنا عندنا امبرفكتو دي انديكاتيفو مدينا له امبرفكتو دي انديكاتيفو داكور. دونك راح نشوفوا الدوزيام هاديه قالك سيري اون بوليغلوتا سي. دونك سي هاديه قادره تجيكم في الوسط ماشي لازم تجي في الديبي ياك. دونك هنا لا ميم شوز نروح نشوفوا هدايا فاش كونجيغاوه. هنا سيري راهي في الفوتورو، بيسك راهي في الفوتورو دونك اللي منا نديروهولو في البريسنتي دي انديكاتيفو ياك. باسكو هنايا قلنا كي يكون عندنا فوتورو ولا امبيراتيفو ولا بريسنتي دي انديكاتيفو نديرو منا بريسنتي دي انديكاتيفو ياك. دونك حنا هنا في هذه الحاله عندنا فوتورو نمدولو البريسنتي دي انديكاتيفو. دونك هنا عرفنا لو طون اللي رانا رايحين كونجيغو من هيه. من بعد الدوزيام واش ديرو تخمو كيفاش ان اكزومبل ديرو ياك. دونك هذه بوليغلوتا معناتها هو الشخص اللي يعرف كش نقولوا العديد من اللغات ياك. واحد كي يهضر بزاف لي لونغ نقولوا عليه بوليغلوتا. دونك هذايا قال لك انا راح نكون بوليغلوتا في الفوتورو، يعني لو كان باغ اكزومبل نقولوا لو كان كونيسكو ماس لينغواس، يعني معناتها لو كان جيت نعرف اكثر الكثير من اللغات.
دونك هنا جبنا الفيربو كونونسير. الكونونسير كي نديروه مع يو في البريسنتي دي انديكاتيفو تعطينا كونيسكو. دونك هنا علاش كونجيغينا مع يو؟ باسكو هنايا راهو كونجيغاوه مع يو سيري هدايا ياك. دونك نقولو سيري اون بيليغلوتا سي كونيسكو ماس لينغواس. نجو نشوفو لا فراز تروازيام هادية. قالك اث تو ديبيريس سي. دونك قالو دير لي دوفوار تاعك اذا. دونك هنايا عندنا اث هدايا هنا مكونجيغي في الامبيراتيفو، بيسك عندنا الامبيراتيفو رانا في لا كونديسيون ريال اللي ممكن انها تتحقق. وكي تكون عندنا لا كونديسيون ريال صافي نديرو هنايا البريسنتي دي انديكاتيفو داكور، باسكو عندنا منا الامبيراتيفو. دونك بيسك عرفنا واش من لو طون راح نكونجيغو نخمو على ان اكزومبل. باغ اكزومبل هنا نقولو as to ديبيريس يعني دير لي دوفوار تاعك اذا باغ اكزومبل اذا عندك الوقت ياك. صافي نقولو a tu deberes si tienes tiempo libre. دونك هنايا كونجيغينا تينير في البريسنتي دي انديكاتيفو عطانا تينيس. دونك مع كونجيغيناه مع تو باسكو هنايا اث هادية راهي مكونجيغيا مع تو ياك. دونك قلنا توجور نتبعو لا بيرسونا اللي كاينه هنايا. نجو نشوفو ليكزومبل الاخر هدايا. قالك سي اثيرتو ان مي باتشيليراتو. دونك معناتها لو كان ننجح في الباك تاعي. دونك هنايا هادي ديجا كي نقولوها هادي حاجه ممكن انها تحقق يعني من الديبي نعرفو. ومن بعد واش نجو نشوفو هنايا لو طون هنا اللي كاينو هنا، يعني اذا ما كنتو مازال ما فهمتوش لا فراز. عندنا هنايا اثيرتو هادية راهي مكونجيغيا في البريسنتي دي انديكاتيفو، بيسك عندنا بريسنتي دي انديكاتيفو نعرفو بلي رانا في لا كونديسيون ريال اللي ممكن انهم يتحققوا ياك. دونك كان عندنا بريسنتي دي انديكاتيفو هنايا، هنا عندكم لو شوا هايدي. قلنا كي يكون البريسنتي دي انديكاتيفو عندنا لو شوا بهذوما ثلاثة. تقدروا ديروا بريسنتي دي انديكاتيفو، تقدروا ديروا فوتورو ولا امبيراتيفو، وحدة فيهم داكور. دوكا نشوفو ان اكزومبل. باغ اكزومبل صافي لو كان ننجح في الباك باغ اكزومبل نقول ندير حفلة كبيرة. دونك نقولو صافي هنا راح نستعملو الفيربو اثير. باغ اكزومبل نديروها مع الفوتورو. نقولو سي اسيرتو ان مي باتشيليراتو اري una fiesta gigantesca. gigantesca هادية معناتها كبيرة بزاف، يعني كما نقولو عملاقة ياك. دونك سي اثيرتو ان مي باتشيليراتو اري una fiesta gigantesca. دونك هنايا كونجيغينا الفيربو اسير مع يو في الفوتورو، باسكو هنايا اسيرتو هدايا كونجيغيناه مع يو ياك داكور. صافي مدلنا هنايا بريسنتي دي انديكاتيفو ماس الفوتورو. ولا لا كيسيون قادره تجي هكا يقولك ترانسفورما لا فراسي سيغينتي دي ريال ا اي ريال، معناتها حول لي لا فراز هادية من الريال لاي ريال ياك. باسكو هاد لا فراز راهي ممكن انها تتحقق، راهي ريال، حنا نرجعوها اي ريال مش ممكن انها تتحقق. باش ندوها الاي ريال قلنا اي ريال واش نستعملو الامبرفكتو دي سوبرانتيفو ماس البوتنسيال ياك. صافي لي طون هادوك اللي راهم لداخل نحولوهم لهادو لي طون. نشوفو هنايا واش من لي فيرب عندنا. دونك نجبدوهم، عندنا براكتيكاس وعندنا غوثارس. دونك نشوفوهم واش من لا بيرسون راهم كونجيغينهم، في زوج راهم مع تو ياك. بيسك عندنا لا بيرسونا تو هنايا، دونك انا رايحين نكونجيغو هذاك الفيرب مع تو في البريتيريتوم بيرفكتو دي سوبرانتيفو. هنايا يعطينا سي براكتيكارس. دونك سي براكتيكارس ديبورتي. دونك هذه مع الفيرب الاول درناه في الامبرفكتو دي سوبرانتيفو. دونك الدوزيام انا رايحين نديروه في البوتنسيال، يعطينا غوثارياس de buena salud.
دونك قالو لو كان تبراتيكي السبور تكون عندك صحة جيدة ياك. وكاين احتمال تاني تجي لا كيسيون هكا يقولك إليخي لا اوراسيون كوريكتا اي كومبليتا لوس فراسيس. دونك يمدلك دي فراز هكايا ماشي مكملين ويمدلك دي فراز من هنايا يقولك خير الإجابة الصحيحة ياك. دونك هنايا باغ اكزومبل هنا قالك سي اتيردارا اني الباتشيليراتو لو كان ننجح في الباك كومبراري اون اورديناتور دونك نشري اورديناتور فياخاري ا اسبانيا نفواياجي لاسبانيا اريا اون فيستا ندير حفله. دونك هنايا حنا واش نجو نديرو نروحو نشوفو الفيرب فاش راهم كونجيغي في هاد لا فراز. هنا عندنا سي اتيردارا اتيردارا راهو في البريتيريتو امبرفكتو دي سوبرانتيفو ياك. بيسك راهو في الامبرفكتو دي سوبرانتيفو نعرفو بلي رانا في لا كونديسيون اي ريال. بيسك رانا اي ريال يجي معاها الامبرفكتو دي سوبرانتيفو ماس البوتنسيال. دونك تروحوا لي تروا فراز هادوما تحوسوا الفيرب اللي راهم كونجيغي في البوتنسيال. دونك هنا عندنا فوتورو فوتورو بوتنسيال هاوليك بوتنسيال. دونك هذه هي لا فراز اللي تجي من هنايا ياك. شوفوا الدوزيام هنايا قالك سي سوبيرا ابلار تشينو. دونك لو كان كنت نعرف نهدر شينوا فياخاريا اتشينا معناتها نفواياجي لاشين ولا سيري اون انتربريتي نكون انتربريت ولا تراباخاريا كومون ترادكتور. دونك نخدم كيما ترادكتور اللي هو مترجم ياك. دونك هنا ثاني لا ميم شوز نروحو نشوفو الجمله هادية نشوفو الفيرب فاش راهم كونجيغاو هما دارو سوبيرا. هنا سوبيرا راهم كونجيغا في البريتيريتو امبرفكتو دي سوبرانتيفو. بيسك عندنا سوبرانتيفو نعرفو بلي رانا في اي ريال. دونك وقلنا السوبرانتيفو يمشي معاه من هيه البوتنسيال. دونك نروحو لافاز اللي من هنايا نشوفو شكون اللي راهي في البوتنسيال. دونك هنايا فياخاريا راهي في البوتنسيال سيري راهي في الفوتورو تراباخاريا راهي في البوتنسيال. دونك نروماركيو هنا بلي عندنا زوج بوتنسيال. دونك نخيرو وحده بك ونحطوها داكور. ندو باغ اكزومبل هادية صافي نقولو سي سوبيرا ابلارتشينو فياخاريا اتشينا. دونك معناتها لو كان جيت نعرف نهدر الشينوا نفواياجي لاشي. بون دوكا نجو نلخصو كلش واش نقولو. دونك كي مدو لكم دي فيرب هكايا باش تكونجيغوهم اونتر بارونتيز قلنا نروحو نشوفو الفيرب تاع لا فراز الاخرى. دونك نشوفو من هنايا اذا كان عندنا بريتيريتو امبرفكتو دي انديكاتيفو معناتها منا يمدلنا بريتيريتو امبرفكتو دي انديكاتيفو. واذا عطاولنا منا الفوتورو ولا بريسنتي دي انديكاتيفو ولا الامبيراتيفو معناتها منا نديرولو بريسنتي دي انديكاتيفو داكور. واذا مدونا منا بوتنسيال منا امبرفكتو دي سوبرانتيفو. واذا مدونا منا امبرفكتو دي سوبرانتيفو منا نمدولو بوتنسيال داكور. واذا عطاولنا دي فراز هكايا وقالنا كومبليتا ليبيرامنتي نروحو حاجه الاولى نشوفو الفيرب اللي راهم كونجيغي هنايا. دونك لا ميم شوز اذا كان عندنا كيما هنايا امبرفكتو دي انديكاتيفو نديرولو امبرفكتو دي انديكاتيفو داكور. كيما هنا عندنا فوتورو نديرولو بريسنتي دي انديكاتيفو. تاني مع الامبيراتيفو لا ميم شوز نديرو بريسنتي دي انديكاتيفو. ومن بعد اذا قالوا لنا حول هذيك لا فراز من ريال لاي ريال الحاجه الاولى اللي نديروها نجبدو لي فيرب وراهم نسطرو عليهم. من بعد نشوفو واش من لا بيرسون هما كونجيغاو معاها نجبدوها. ومن بعد اون فوا جبدنا لا بيرسون نكونجيغيو الفيرب الاول مع بريتيريتو امبرفكتو دي سوبرانتيفو والدوزيام نديروه في البوتنسيال داكور. ولا كي مدونا هكايا دي فراز ويقولك خير لا فراز كوريكت ياك. هنايا تاني الحاجه الاولى نشوفو لا فراز هذيك اللي مدوها لنا هما الفيرب تاعها فواش راهم كونجيغي. كيما هنايا راهو في البريتيريتو امبرفكتو دي سوبرانتيفو نعرفو باللي منا راح يجي البوتنسيال داكور. ولا طاولنا imperfecto دي انديكاتيفو نعرفو بلي منا imperfecto دي انديكاتيفو. واذا مدونا بريسنتي دي انديكاتيفو منا عندكم لو شوا تقدروا ديرولو الفوتورو ولا ديرولو البريسنتي دي انديكاتيفو ولا الامبيراتيفو. بون هذا ما كان مع الدرس تاع لا اوراسيون كونديسيونال ريال و اي ريال. جيسبر تكونوا فهمتوا بيان. جيسبر ميم اللي ما فهموش في الدرس اللي فات يكونوا فهموا بيان في لا ريفيزيون دوكا. وهاد الورقه تلقاوها نحطها لكم لتحت ميم تاع لي دو فيديو اللي فاتوا عاودوا دخلوا فيهم تلقاوهم بلي راني حطيتهم باسكو ما حطيتهمش. اي هذا ما كان.
buena suerte y adiós.